مختلفة تماما لتحليل ال systems. رح ناخذ طريقة مختلفة تماما لتحليل ال systems وللحل ولرسم الهاي وفحص ال systems. احنا كنا في كل شغلنا في لما كنا نتطلع بالاول بال root locus كنا نركز على ال S plane، ولاحظوا S بتساوي sigma plus j omega. احنا الان رح نلغي السيجما ورح نركز بس على j omega، فرح نطلع على sinusoids. كل شغلنا رح يكون sinusoids بال frequency response method. فكرة ال frequency response methods اجت من ال communication systems من واحد اسمه بود او بودي، B O D E، B O D E. اشتغل بالاربعينات، كان يشتغل بالاتصالات، وكان في عنده amplifiers، وال amplifier هذا بده يصير ينقل اشارة من مكان لمكان، فطلعت فكرة ال frequency response method. الفكرة الاساسية لل frequency response method انه انا عندي هون، هي عندي ال system او ال plant، ممكن يكون system ميكانيكي كهربائي اي شيء زي ما كنا نعمل هنا، وفي عندي input وفي له input و output. ال input هذا راح ادخل عليه، راح اعمل له excitation ب sinusoid. طبعا اذا هو system كهربائي شو راح تكون ال signal هون؟ كهربائي. system ميكانيكي راح ادخل له system ميكانيكية. يعني اذا شفتوا ال shaker او انكم شفتوا الرجاج اللي يكون في مختبر الميكانيك ال vibration sample بعطيني sinusoid، بدخل لي sinusoid، فانا ممكن ادخل sinusoid على ال system. اذا هذا ال system linear ايش لازم يكون ال output؟ linear. يعني ايش لازم يطلع؟ ايش بشوف على ال output؟ اذا ال system هذا linear شو لازم اشوف على ال output؟ دخل له sinusoid. كمان sinusoid. يطلع معي sinusoid. شو الاختلاف بين ال input sinusoid وال output sinusoid؟ مضروبة. يعني ايش هو اللي بتغير؟ ال amplitude. وايش كمان بتغير؟ ال shift. ال phase. اذا عندي هون linear system كقاعدة ودخلت له، اذا كان ال input هو sinusoid وال sinusoid هذا له amplitude معين و phase angle معينة، ال output كمان راح يكون sinusoid. اذا ال system هذا هون linear system راح يكون عندي ال output كمان هون sinusoid، لكن ال amplitude different amplitude وال phase amplitude او magnitude و different angle او في phase shift عليه. اذا اي linear system بعمل له excitation ب sinusoidal input، ال output كمان راح يكون sinusoid، لكن الاختلاف راح يكون انه ال amplitude راح يختلف وال angle راح تختلف، راح يكون في عندي phase shift. ممكن ال angle تتقدم وممكن ال angle تتاخر، ممكن ال amplitude يكبر وممكن ال amplitude يصغر. اذا كبر ال amplitude ايش هذا ال system عماله بيعمل؟ amplification. واذا كان صغرت شو بنقول الكلمة اللي بنستعملها؟ attenuation. attenuation. اذا صغرت ال signal بنقول attenuation، اذا كبرت ال signal بنقول عم نعمل amplification. وكمان عندي اذا تقدمت ال angle كانه عمل leading عليه، leading على ال angle، مش هيك؟ لو كان lead network مثلا، واذا تاخرت ال angle صار في عندي delay فيها بيكون في عندي lag. اذا ممكن يكون عندي leading او lagging، ممكن يكون في عندي amplification او attenuation، لكن دائما لازم يطلع معي sinusoid، لازم يطلع معي sinusoidal signal. انا بحكي كلمة sinusoid ما بقصد يعني cosine او sine، بحكي انه شكلها زي ال sinusoid بغض النظر عن الزاوية تبعتها. اذا فكرة ال frequency response انه انا اصير على frequencies مختلفة، طبعا هذا ال system ما راح يعامل كل ال frequencies زي بعض، ومش شرط انه يكونوا زي بعض، يعني ممكن بعض ال frequencies يكبرهم وبعض ال frequencies يصغرهم، بعض ال frequencies مثلا ياخرهم، ياخر ال angle، بعض ال frequencies يغير، فتعامله مع ال frequencies المختلفة هو اللي بوصف هذا ال system. فحتى نوصف احنا هذا ال system نعمل two plots، فبنصير شو نعمل؟ بنصير نجيب sinusoid على frequency معين، ولذلك سميناها frequency response methods، فكأنه عمالنا نقول كيف هذا ال system بيستجيب لل frequencies المختلفة. وهذا بهمنا كثير في الاتصالات، بس بهمنا كمان في ال control، يعني احنا رح نطبقه على ال control، بس بهم جماعة الاتصالات بشكل كبير، لانه كل الاشياء ال filters وال amplifiers والهاي بهمهم انه يدرس ال frequency response methods تبعتها. ولذلك احنا مركزين بشكل رئيسي هون على j omega بشكل رئيسي. اذا هون في عندي two plots راح اعمل بال frequency، اذا راح اجي هون ال axis هذا هون راح يكون ال frequency in hertz او in radians per second، راح يكون عندي الثاني هو ال phase. اذا هون بنسميه هذا ال phase plot وهذا بنسميه ال magnitude plot. وال magnitude بنرمز له بالرمز G j omega. ملاحظين هاي هون؟ هاي ايش معناها بنحط بين العموديين؟ ال magnitude، وهون بنحط ال phase. و G j omega يعني هي transfer function، بس ال transfer function شو حطينا محل S؟ j omega. j omega. يعني هون احنا بنصير نعوض نفس ال transfer function اللي كنا نستعملها في ال classical control او في ال control الاصلي هناك في ال root locus، هون رح نصير نعوض محلها j omega، لانه احنا هون بدال S رح نعوض j omega. اذا هون رح يكون في عندي phase plot، ومثلا هذا ال phase plot ممكن يتراوح مثلا من زائد 180 درجه مثلا لناقص 180 درجه على frequencies مختلفة. هون كمان ال plot هذا هو ال frequency، رح نشوف بالتفصيل اكثر امثلة عليها. اذا against frequency بنعمل ال magnitude، فهون احنا ال magnitude هون عند ال frequency هاي، يعني نفترض هذه مثلا ال frequency هون 1 radian per second مثلا، 10، 100، 1000، 10000 وهكذا. ايش بتلاحظوا بال scale تبع ال frequency؟ بزيد. بزيد، بس كيف بزيد؟ ب 10. بضرب في 10. شو بنسمي هذا ال scale اللي زي هيك؟ Logarithmic scale. Logarithmic scale ما بزيد زيادة، بضرب في ال factors معينة، فبصير هون انا عم بضرب في 10 في 10 في 10 في 10، وهذا طبعا له ميزة ال logarithmic scale. هون هلا بال dB نستعمل ال dB، هلا رح نحكي عن ال dB او الديسيبل، بستعمل بعبر عن ال magnitude، وهذا عبارة عن ال magnitude تبع ال output على ال input. يعني ال peak مثلا، ال peak to peak على ال output لل peak to peak على ال input، او ال zero to peak على ال output على ال zero to peak لل input. هدول الاثنين بس باخذ ال dB. اخذتوا ال dB 20 log رح نحكي عنه هلا، بناخذ كمان logarithmic scale. فلاحظوا هذا logarithmic scale هون و logarithmic scale هون. ال phase لا، logarithmic scale هون وهون زاوية، نحط زاوية مثلا تكون ناقص 180 زائد 180. فهون رح يطلع معي خط، انا رح ارسم اي خط هلا هون، مش يعني مثلا كاني بقول هيك مثلا، هذا شو بيعمل عماله؟ على ال frequency هاي شو عم بيعمل؟ ال gain قديش؟ هالقد بال dB. على ال frequency هاي، لاحظوا مش كل ال frequencies عملها بنفس الطريقة. بعض ال frequencies كبرها، بعض ال frequencies صغرها. ونفس الشيء هون رح الاقي مثلا انه هذا رح يعمل مثلا شيء زي هيك، معناها الزاوية في مناطق معينة رح تكون الزاوية مثلا leading، بعدين في مناطق معينة تصير lagging او zero او زوايا مختلفة. اذا قدرت اطلع هذا الشكل وهذا الشكل لهذا ال system، فانا بعرف اشياء كثير عن ال system. وعاده هاي اللي بنطلعها بنقدر نطلعها analytically، بس في كثير احيان بنطلعها experimentally. شو يعني؟ يعني بجيب ال system بحطه في المختبر، بعرضه لل frequency هاي بسجل، بعرضه لل frequency بسجل، باخذ كل الارقام اللي موجودة هون وبعدين بعملها plotting. هاي هي الفكرة الاساسية لل frequency response. بعدين بمعاينتي لها بقدر افهم اشياء كثير عن ال system وال behavior تبعه، لدرجة اني بقدر من هذا اطلع transfer function، وبقدر بعدين اعمل عليه تصميم، اصمم له lead compensator، اصمم lag compensator، بقدر اقول system stable او unstable، بقدر اطلع steady state error. متذكرين كل الاشياء هاي اللي كنا نعملها هناك؟ كنا نطلع steady state error، ممكن نطلع انه نصمم له lead compensator، نصمم له lag compensator، نطلع له stability انه هل هو stable ولا مش stable. هون كمان بقدر اعمل اقول قديش هو بعيد عن ال stability، يعني هل هو ضايل له شوي صغيرة وبصير unstable ولا هو بعيد؟ هاي بنسميها relative stability، ال stability النسبية او الاتزان النسبي. ماشي، واضحة هاي الفكرة الاساسية، ما دخلناش لسه بالتفاصيل. هاي الفكرة الاساسية تبع ال frequency response methods، انه احنا هون نشتغل بس ب sinusoids، نستعمل sinusoids of different frequency. بعرض ال system ل sinusoid، كل ما بعرضه ل sinusoid of frequency معينة بركز على هاي ال frequency، بشوف العلاقة بين ال input وال output بدلالة ال magnitude قديش كبروا او صغروا، وبدلاله ال phase angle شو صار بال phase angle بين ال input وال output، هل هي positive ولا negative؟ Positive يعني ال output leading ال input، negative معناها ال output lagging على ال input، يكون lag network. بعمل plotting لهدول، ومن هذا بقدر اطلع وافهم اشياء كثيرة عن هذا ال system.